السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا la vidéo هذا غنشارك معكم اليوم كسكسو، الكسكسو ولا لا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا la vidéo. الكسكسو عندي هنا واحد الكيلو ديال السميده او الكسكسو اللي بغيتو اختياري. هنا درت الكسكسو رقيق بحال السميده، ما لقيتش السميده. عندي هنايا courgette والقرعه الحمراء وجوج بطيطات، ضروري شكون اللي بحالي ضروري كنبغيهم انا كناكلهم. عندي خيزو، الكرومب واللفت، هذا راه bio دوك بلدي، والقزبور والمعدنوس. عندي البصله وثلاثة المطيشات حكيتهم. عندي هنايا واحد اللي بغيتو، الدجاج ولا اللحم ولا اللي بغيتو، الملح، الخرقوم، الابزار، السكنجبير والسمن من طبيعة الحال، زيت البلدية والماء باش غادي نصاوب الكسكسو ولا السميده، اي حاجة عندكم، اي حاجة زعما استعملتوها. صافي، هنا خديت الطنجره درت فيها الدجاج، غنزيد عليها بصله. درت انا عندي هنا بصله وحده متوسطه وحده صغيرة. نزيد زيت الزيتون مليحه، ملحة على حسب الذوق، والخرقوم البلدي، وغادي نديرها فوق البوطه غيتشحر. هانتوما كما كتشوفوا هنا بدا كيتقلى. صافي، زدت عليه مطيشه وبديت كندير الخضرة. هاد اللفت الا لقيتو دوك اللي كيجيبوهم هكا من الفيرما كيكونوا طريين، ماشي في ال marché. دوك كيكونوا كيبيعوا القزبور ومعدنوس هادي، كيكونوا كيجيبوا هاد القبيطات، كيجي زوين في الكسكسو. انا واخا ما كناكلوش ولكن كيجي زوين. صافي، هنايا كملت الخضرة وزدت العطريه، هي العطريه وصافي، ومرقت ودرت ديك واحد نص معلقه ديال معلقه صغيره، نص معلقه صغيرة ديال السمن. صافي، وغنزيد عليه وغنمشي نبدا في الكسكسو. صافي، هنايا انا درت زويته، كندير شوية زيت البلدية وكندير الملحة من الاول. هذا بالنسبة لهنايا كسكسو، المرة اخرى ان شاء الله ونشارك معكم السميده. صافي، كنبقى كندخل فيه ديك زويته وديك المليحه وعاد كنبقى نرش بالماء ونصاوب. راه كنا ما شاء الله المغربيات راه كيعرفوا يصاوبوا الكسكسو، غير كل واحد وطريقته وصافي. صافي، هنايا درتو يفور، غيفور الفوره الاولى. صافي، غادي نغطيه. صافي، تيفور، عاوتاني نتلاقى معكم. صافي، هو فار الفوره الاولى. صافي، غنحلو، كما كتشوفوا راه سخون. صافي، غيبدا يبرد شي شوية، غنرش عليه الماء وغنشربو مزيان شي شوية بالماء وغادي نغطيه ونخليه يرتاح. صافي، هنايا كما كتشوفوا هو راه برد، رشيتو مزيان برد. صافي، هنايا رانا غطيت واحد شوية. صافي، كتشوفوا ما شاء الله فاش هذا كتلقاوه تزاد. صافي، هنا راه رجعت الفوره الاولى فارت، هذه الثانية. هنايا كنعطيها شوية ديال الماء باش كيرطب لينا وكيتزاد حتى في الحجم، كيولي ما شاء الله. وهنا كنوريكم رانا زدت الخضيره، القرعة والقرعه الحمراء وديك ال courgette والقرعه الحمراء والبطاطا. هنا دغيا كيطيبوا، كنضيفوهم في التفويره الثانية. وهنايا رانا فورت الثالثة، ساليت، راه طاب وجد. المريقه حتى هي كنقول لكم ها هي وجدات. وهنا غادي ندوزو ان شاء الله غادي نسكي. صافي، هنا كنحط الكمية اللي بغيت نسكي، كنديرها في قصريه وكندير معاها واحد نص معلقه ولا معلقه ديال السمن، كنفرقها في القصريه لان ما درتهاش في المرقه بزاف، ما درتش السمن في المرقه بزاف، وكنديرو محدو سخون. صافي، هنا كنبدا كندير مريقه باش كيجيني ملبي، كيجي زوين، كيجي مسقي كامل، كيجيش ناشف بزاف. صافي، هنا كنبدا كيف ما قلت لكم كنصاوبو نقادو ندخل فيه ديك المريقه، وهنا كنمرقو، تنبدا ننزل الخضرة، اللحم ديالي، داكشي كامل. صافي، ومن بعد كنبدا نسقي. انا هذه هي التسقيه اللي كندير، كيجي ما كيجيش ناشف، كيجي زوين كسكسو، حتى هو كيشرب ديك المريقه وكيجي المذاق غزال مع ديك السمن مع سميتو، كيجي ما شاء الله ما شهيتكمش فيه. وانتم ما شاء الله راه كل واحد راه. راه خيرو في دارو، كل واحد ما شاء الله العيالات المغربيات راه حادقات، كل واحد كتختلف الطريقة ديالو. حنا تنشاركوا مع بعضياتنا الطرق ديالنا، لان ما شاء الله الطبخ راه كل واحد والطريقة ديال الدار ديالو على حسب شنو تعلم. هادشي اللي كاين، وحنا كنبقاو غير كنشاركوا مع بعضياتنا. صافي هنا راه سقيت وصافي عبرت زليفه تما بالمريقه. صافي هنا زليفات راه داتهم بنتي، وكسيكسو ديالنا هو هذا وجد، وغناكلو حنا مجموعين. واليوم كاين عيد ميلاد ديال اختي حتى هو، غادي نشارك معكم الحليوه ديالها. ها هي نقول لها عيد ميلاد سعيد وقبل 100 عام ان شاء الله، وتكون فرحانة وتحقق كاع داكشي اللي كتمنى. وهنايا غادي يسالي la vidéo ديالنا، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم ويكون عجبكم الكسيكسو وان شاء الله، وجربوه بطريقتي. وكنقول لكم هنايا سالا la vidéo، نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.